اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم، شلونكم يا بنات؟ أخباركم؟ إن شاء الله فيكم زينات. اليوم جبت لك فيديو كلش راح يفيدك وتستفادين من عنده. شلون تنظفين الطاوات الفافون، جذور الفافون، تخليهن يلمعان وطلعن شلهن مراية. شوفوا يا بنات، السر بنظافتهم ولمعانهم هذا الشي. هاي الصابونة، أي صابونة عندك تردين، هاي الصابونة اللي يبقى لما تبقى الصابونة صغيرة ما تغسلين بيها، أو تاخذين انت صابونه مثل ما اسوي اني، تكسريها بالسكينه، وعندك اي قوطيه اي علبه تخلين بيها مي، وتخلين هاي بيها الصابونه اللي كسرتيها او الصابونه اللي باقيه عندك، وتعوفيها الى ان تموع وتذوب الصابونه، يصير عندك سائل مثل ما تشوفون. هذا سائل الصابون. عندي انا هذا جدر هسه استخدمته توسخ، وهاي الطاوله الفافون راح اخلي لهم كل واحد شويه، واخلي شويه مي، والزم السيم. ايش بيدك ما حد يفيدك، الزم السيم والجلافه واجلفها تجلفيه يعني قوي قوي كل قوتك، حيل داير بداير راح يطلع من عندها فد هيك لون رصاصي. شوفوا يا بنات، انا دا اصور بيد واشتغل يعني مو كلش واضح اللي دا اجلف، يعني مو كلش واضحه ما مسيطره، بس انت تجلفين ايش قد ما عندك من قوه. وهسه راح اخذها وشوفوا اللون شلون طلع يبرج ويلمع. شوفوا يا بنات. سوي هاي الطريقة ومتأكدة راح تعجبك، وادعي لي لا تنسيني من دعائك. وهسه أقول لك باي باي، وأتمنى ما نسيتي اللايك والاشتراك بالقناة، ومع ألف سلامة حبيباتي.